السلام عليكم اصدقاء القناه، مرحبا بكم فيديو جديد. خبرت عليكم. عارف راسي عبرت لكم مده هادي ما صورتش لكم، ولكن على ظروف ديال العمل. المهم راني كنحاول ما امكن انني راني كنبحث باش انني نجيكم بالجديد ان شاء الله. نحاولوا نغيروا شي شوية هذوك الفيديوهات اللي كنا كنديروهم من قبل، نحاولوا نديروا شي حاجة اللي هي جديده، شي حاجة اللي هي مشوقة باش نتوما متتبعين ما تبقاوش تملوا من الفيديوهات، لان بزاف ديال الحوايج كيبقاو يتعاودوا في الفيديوهات. راني كنحاول ما امكن انني نخدم عليهم ونحاول ندير لكم كيف ما لكم جديد ان شاء الله. غادي يبدا يكون فيه تشويق وشوية ديال الاثارة وشوية ديال ال motivation. المهم هادشي كامل ان شاء الله حنا كنخدموا عليه من هنا لقدام، وغادي نحاول ما امكن باش انني نبقى نصور لكم فيديوهات كل 3 ايام، نبقى نصور لكم فيديوهات. المدة هادي ما صورتش، المدة هادي ما ترينيتش كما قلت لكم مع العمل وبزاف ديال الامور اللي هي عائلية، امور شخصية. ان شاء الله من هنا لقدام غادي نبدا ندير لكم هادشي كامل. وتحية لدوك الناس اللي كيبغيونا، راهم عارفين ريوسهم، كاع الناس اللي كيشجعونا، كاع اللي كيدعمونا، كاع الناس اللي باغيين لينا الخير وباغيين نوصلوا. حتى حنا راه حنا كنبغيوكم وكنديروا ما بجهدنا باش اننا نوصل لكم معلومة ولو واخا هي بسيطه، ولكن المهم وتمشي الامور ان شاء الله مزيانه. المهم كلشي هادشي هذا قلت نشرح لكم في هذا الفيديو هذا، ونحاول ما امكن باش انني كل 3 ايام نصور لكم فيديو نهضر فيه بحال هكايا، يكون فيه المهم فلوغات، نبدا ندير لكم فلوغات، نحاولوا نهضروا شوية، شوية التمارين، شوية ديال partager معكم الحوايج اللي كندير في حياتي. المهم بزاف ديال الحوايج غادي ان شاء الله غادي يكون فيهم كيف ما قلت لكم فيديوهات غادي يكون فيهم الجديد ان شاء الله. المهم تسناو هادشي كامل وما تبخلوش علينا ب les j'aime ديالكم، بارطاجيو مع الاخوان، اشتركوا في القناة الى عجبكم فيديو. كنتي انت ولا انتي كتفرج لاول مرة في الفيديو هذا، حاول باش انك تبارطاجي مع الناس باش يوصل اكبر فئة، باش الناس تستافد. وشكرا الله من فرصتكم. كان هذا هو الفيديو، تحياتي لكم من هذا المنبر هذا. الله من فرصتكم، تشوفوا الفيديو الجاي. الله يحفظكم.